كل يومين. الثالث ابدل او يومين او بين يوم ويوم. من قال لك تعلمني؟ العينتين هو اللي علمني. روكت طبعا من المصورين المبدعين وحزام ظهرنا بصراحة، احكي لك بدون مجاملة، لانه اللقطات مالته كلها ويا الدعامين. اول شيء تجربتك باول مرة وياي؟ والله تجربة كانت كلش حلوة، أنا أول مرة أقدم برنامج كامل راح يطلع برمضان، أنا كلش سعيدة إنه أنا اشتغلت وياك. أكيد أكيد، ويا الكادر الجميل. يعني من صدق أتمنى لك كل التوفيق. قلبك. ونشوفك إن شاء الله للعربية. إن شاء الله بوجودك أكيد وياك. إن شاء الله. أهلا. شو تحب تقول كلمة؟ إلى مخرج المنفذ العمل اللي هو سيف العوام طبعا. هاشم على اساس تتفاجئ، لا احنا قلنا لك. دقيقة، مو عبالكم خلص البرنامج وهاي آخر حلقة. شكو واحد ما شاف بداية الحلقات خلي يشوفها بالإعادة. تحياتي لكم وكل عام وانتم بخير وعيد سعيد. أحبكم.